غزوله فين القرون. ها هي التبرقيقه الاولى قيدها، وزيد معايا باش نمشيو للغراد الثاني باش تعرف التبرقيقه الثانية. قولي لي غير مالك، ما فهمتش فين كتجيبي هاد الخبار. الا صدق هاد الشيء بصح غنهز حوايجي وغنمشي عند امي. هاني قلتها لك، دابا ما تهضر معايا، ما نهضر معاك حتى يجي قردوش ونشوف واش اللي سمعته بصح ولا كذوب. ما فهمتش لك فين كتجيبي الخبار. اي غزوله هادشي عندك، هاي كلاص ثاني. ايوا زيد نرجعوا للدوار نفقس بنادم تماك. غزوله دارت new look، كلشي غيقول يوك يوك. غزوله دارت new look، كلشي غيقول يوك يوك. زيد تفطر راه حطيته. فطرت اختي. واش ما غاديش تزيد تفطر؟ وراه فطرت. والمعنى عليك يا الحادر، عينيك دوز تفطر. ما بغيتوش، ما عنديش فين يدوز بناقص. مالك عسيله كتبان ليا كاعي. اودي ديك عسوله والصداع ديالها، اشنو درتي انت؟ ديت غزوله كما قلتي ليا ورجعتها وحده اخرى. كيفاش وحده اخرى؟ ورجعات مبوكسه بان ليا غادي تشبك في الدوار وحتى عندك في الدار. وتا شوف ليك على التيتيز كي داير. سيدي عسيله، سيدي عسيله، كانت جاية عندك، صدقات رضاتها، نسيبتك بواحد التقويصه. شكون هادي؟ الغزالة. الغزالة واش متاكد ولات مبوكسه؟ قرطاسه سيدي عسيله، قرطاسه. صافي سير غبر عليا.